هذا العمود الكهربائي بالدورة بالمهدية الأولى. شوفوا هاي العمود، طبعا هاي الأطفال وهذا الشارع. شوفوا العمود شلون مثبتيه. طبعا وهذا وين مكانه؟ مكانه يم دائرة الكهرباء الرئيسية. شوفوا هاي بعد 500 متر. طبعا هاي الأعمدة كلها عايلة للسقوط، الأعمدة هاي كلها عايلة للسقوط.